راه تعطلتوا عليا بزاف. هذه سيمانه دابا باش دوزنا كلشي اللي وصلني ماشي هو اللي تفاهمنا عليه كاع. صافي، كتخسر صحتك وفلوسك ووقتك وديما مشغول، ولكن الارباح ما بغاوش يطلعوا وما بغاوش يبانوا. روينا النهار كامل، التليفون ما كيسكتش وغير كطفي العوافي. وهنا المشكل هو انك خلطتي ما بين الحركة العشوائية والتقدم الحقيقي. هذا الانشغال الحقيقي ماشي دليل على النجاح، وانما دليل على غياب الاستراتيجيه. وهنا الفرق الكبير ما بين الشركات الناجحة والشركات اللي كتقاتل باش تبقى في السوق. فالشركات اللي غير كتقاتل باش تبقى في السوق، فكتضيع الجهد ديال l'équipe ديالها كامل باش تحل المشاكل، ولكن الشركات الناجحة كتقاد انظمة ذكية اللي خدامه راسها. وبالتالي فاش كيكون عندك نظام ذكي اللي automatisé، فكيبقى لك الوقت انك تخدم على استراتيجية اللي développer بها وتوسع ال business ديالك. وهنا في الاخير غادي نسولك وجاوبني بصراحة في ال comment: واش عندكم نظام ذكي automatisé في الخدمة ولا غير كطفيو في العوافي؟ جاوبني بصراحة في ال comment.